سلام البنات، لاباس عليكم؟ اليوم غنقدم معكم واحد محنشات بواحد العجينة رائعة لبديل ديال الورقة، كتجي مكرمله وكتجي خفيفة زوينة بزاف. خليكم مع المقادير. السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير لكم واحد العجينة اللي بديله ديال الورقة، كتخدم المملحات بلاص ما نديروا الورقة. اللي ما عندوش زعما الورقة يدير بلاصة هاد العجينة، راه كتجي مقرمشه وكتجي زوينة. اللي غنحتاجو فيها كيف ما شفتوا ثلاثة المكونات. عندنا الماء بارد هنا من الروبيني، نص كيلو ديال الفرص، واحد قبيصه ديال الملح. غادي ندوزو غادي نعجنوها. انا غنديرها في العجانه، اللي بغى يديرها في الرزيزي يديرها. بسم الله. كيف ما شفتوا، مهم الاهم في هاد العجينة خصها تكون قاصحة، ما تكونش رطبه. ماشي بالضرورة تدلك، ولكن خصها تكون قاصحة، حيت غادي نخليوها ترتاح. والفرص عرفتوه الا بقى كيرتاح كيطلق راسو. المهم انا جمعته هنايا كيف ما شفتوا. هي قاصحة. دابا غادي نديرها في بلاستيكه ونخليوها ترتاح. ديك الساعة ندوزو للحشوه باش نعمروها. ودابا ندوزو للحشوه اللي كنحتاجو فيها. عندي هنا واحد جوج بصلات مقطعين رقاق، واحد جوج خيزوات محكوكين، وعندي هنا واحد الكمية ديال الكفتة، كل واحد يدير القدر اللي بغا. عندي هنا قزبور ومعدنوس والزيتون مقطع رقيق باش ما تقبليناش العجينة. عندنا هنايا واحد شوية ديال الهريسه، اللي ما كيبغيش الحار يستغنى عليها ماشي مشكل. عندنا هنايا فرماج محكوك، واحد 3 ديال القطع مثلثين صافي. والعطريه غادي نحتاجو شوية البزار، شوية التحميره، وشوية ديال الملح. ندوزو نشحرو هاد المقادير ونتلاقاو ان شاء الله. غادي ناخذ المقله، غادي نديرو فيها واحد الطريف ديال الزبدة، وغادي نزيدو شوية ديال الزيت البلدية، شوية القيس اللي غيتشحر لنا فيه داكشي. غادي ناخذ الحشوه غنديروها هنايا باش غنزيدو لها داك الفرماج محكوك. تسنينا على الحشوه حتى بردات مزيان باش ما يذوبلناش داك الفرماج، خليوه تيذوب في وسط المسمن. دابا غادي نزيدو داك الفرماج محكوك حتى بردات لينا الحشوه. صافي البنات، الحشوه دابا وجدت لينا، هادو كورناهم خليناهم يرتاحوا. دابا غادي ندوزو نطلقوا العجين. غادي ناخذو الكوره غندهنوها بالزيت. هنا البنات عندنا الزبدة درتها فوق البوطه، خليتها تغلي مزيان، غير كتحيد منها الكشكوشه كطفيو عليها، كينشف منها داك الماء، كيتحيد منها الماء باش تبقى لينا غير الزبدة هي اللي كتعطي القرمشه للعجينه. عاد زدنا عليها شوية ديال الزيت، وهنا الزيت خلاص هادي باش ندهن. بسم الله. غادي نرقوها مزيان. حتى تولي تبان لينا الرخامه. ناخدو شوية من ديك الزبدة ندهنوها. صافي ناخدو شوية ديال الحشوه غنديروها على طول. غادي نروليو لها هكا، غنديروهم محنشات. نبقاو نجبدوهم هكا. صافي وندلويهم هكا. كيف ما شفتوا البنات هما كملتهم. غادي خديت واحد البيضة، درت لها واحد المعلقة كبيرة ديال الصوجه وغادي ندهنها. صافي دابا غندخلهم الفران حتى يخرجوا من الفران ونتلاقاو ان شاء الله. كيف ما شفتوا هما خرجوا من الفران، خرجوا محمرين ومقرملين، راه عجينه كتجي رائعة. كنتمنىكم البنات تجربوها وتردوا عليا الخبر في ال commentaire. وشكرا لكاع اللي دعموا القناة ديالي، وصلت 1000 abonnés. شكرا لكم بزاف بزاف. كنتمنىكم تبارطاجيو الفيديوهات ديالكم مع الحباب ديالكم. شكرا. غادي نقطع معكم وحده باش تشوفوها كيفاش جات مكرمله.